إن معظم ما يهاجم الغرب به الإسلام وتتلقفها معظم نساء الأمة الإسلامية بالقبول هي مسألة إباحة الزواج للرجل بأربع. إن الإسلام ليس دينا خياليا بعيدا عن الواقع، فالتعدد علاج لظاهرة لا يمكن تجاهلها، هي كما تقول الإحصائيات: عدد مواليد البنات في العالم أكثر من الأولاد، ونسبة موت الأولاد بعد الولادة أكثر من البنات لارتفاع مقاومتهن، ونسبة موت الشباب في حوادث السيارات أكثر من الشابات، ونسبة قتل الرجال في الحروب كما تشاهدون أكثر من قتل النساء، والنساء يعمرن أكثر من الرجال. النتيجة: فائض من النساء. هذه مشكلة، فما الحل وكيف يكون؟ والتعدد هو بمثابة عملية جراحية لأجل الحفاظ على سلامة الجسد وبقائه صحيحا، فهم يريدونك أيتها الغالية خليلة مشردة لا حقوق لك ولا لأبنائك. والحمد لله على نعمة الإسلام، وصلى الله على نبينا محمد.